واحد النهار امي الله يرحمها داتنا للحمام، انا وخواتاتي بجوج، اختي اللي صغر مني واختي اللي كبر مني. قالت لها مولات الحمام، كانت امي فطومه مسكينه، امي فطومه الله يرحمها الا ماتت ولا باقا حيه. قالت لها امي فطومه شحال بيكم؟ قالت لها غير انا وثلاثة ديال الدريات الصغيورين. قالت لها راه هما كيلعبوا. دارت تورينا حنا كنلعبوا، لقاتنا واقفين لها في واحد الحجرة. طلعنا عند مولات الحمام تقدينا مع امي الله يرحمها ودرنا ليها. قالت لها الحاج هادو صغار. قالت لها الشريفة واش هادو صغار؟ قالت لها صغار يا بنتي والله تا صغار. قالت لها لا واه يخلصوا 40 ريال الوحدة. دخلتنا الحمام اللي كليناه هذاك النهار ماكله عراسي، شدات المحكمة ماشي الكيس. كضربني. خرجنا عليا تخلصوا منا. قالت لي ها كطوالوا في الحمام. قالت لي في الدار مسات ليا كيحكاك الجلبانه. قالت لي في الدار قالت لي مسات ليا كيحكاك الجلبانه، ها عند مولات الحمام. تخرجوا عليا نعطي 40 ريال الوحدة. وتشد ديك الحجرة ودير ليا دوري. كنقول لها امي شي، قالت لي كطوالوا ليا في الحمام، طالعين ليا طالعين ليا فوق الدرجة، ها وليتو كنت في الطومه. كتقول لي ولا رحمه لا ويلي درت نوريها الدراري، درت نوريها الدراري الصغار كيلعبوا لقيتكم علاش واقفين علاش واقفين حدايا؟ قالت لها لا واه الشريفة، لا واه الشريفة. هو عاوتاني قالت لها كوني تحشمي واش هادو صغار. قالت لها الله يرحمها والله بنتي تا صغار. قالت لي زيدوا قدامي، عطي 40 ريال الوحدة. زيدوا قدامي. الوالدين ديالنا مساكين كانوا كيطراو لنا شي ماصل كنا كنحشموا والله العظيم. الله يرحمها كانت كتشري تكسينه في العيد وتقول لها وليدي شحال الصنداله؟ كيقول لها 1800 الشريفة، كتقول لها 400. انا وخواتاتي وحده صغر مني وحده كبر مني، 400 ولدي ندي ثلاثة. شد الصنداله، شد الصنداله من البزيم ويقول لها صنادال صنادال. انا اختو عيضرب امي او معصب. هذوك اللي كيبيعوا الصنادل كيكونوا معصبين، ضربهم الحرارة والشمس والليل وما بايع والو. شد صنداله من الحزام بقى كيقول لها صنادل صنادل. انا كنخبز امي الله يرحمها كنقول لها يلاه راه غيضربنا. مالو يضربنا؟ جايين يعطينا فابور، رحنا برزقنا مالنا جايين نسعى. قلت لها امي ربي ما زيدي، ربي امي ما زيدي، ربي ما زيدي. جايين على رجلينا من ديور المخازنيه حتى الخبازات، وجايبه 100 درهم تكسبها ثلاثة العزبات، اش من رزق كدوي عليها امي زيدي قدامي. يا وليدي حبيبي 400 ندي ثلاثة. انا كندير راسي ماشي معاها، كندير راسي كنتبع شي مرا وكنمشي. والله العظيم واحد النهار شدات واحد الصباط، قالت له شحال وليدي حبيبي؟ قال لها 1600. قالت له ولدي قطعت له الصباط اقسم بالله. قال لها الشريفة الشريفة راهي لهنا. قالت له ولدي ما صحيحش. قال لي واش انت كديري له ها وكتقولي ما صحيحش، واش انت كديري له؟ بدا كيقطع فيه. واش انت الشريفة كديري له هكا وكتقول له ما صحيحش، واش انت كديري له هكا وكتقولي ما صحيحش، واش انت كديري له هكا وكتقول له ما صحيحش. قالت له صافي وليدي حبيبي بلا ما تعصب، صافي بلا ما تعصب، راه مكتابه. المحكمة كيدعاو الناس كيديروا لهم البوكاديو ديال الفرماج الاحمر، كيرمي هذاك الكاغيط الاحمر وكنت كناكلو فيه البنه. دريت هذاك الكاغيط الاحمر ديال الفرماج اقسم بالله الا بنين على الفرماج. انا دابا كبرت ولا عندي الفرماج في الثلاجة كاع ما فيه ديك البنه ديال الصغر. كنت صغيرة. مول الحانوت كيرمي هذاك الكاغيط ديال الفرماج الاحمر، كنهزو انايا كناكلو، بنين بنين بنين. وحنا جينا دابا لاوروبا، ها هو الفرماج في الثلاجة حتى كيفوت التاريخ، اقسم بالله. وكنا صغار كانوا كيعجبوني الرسوم وكانوا كيعجبوني المونيكات، ودابا فين ما شريت شي بيجامه ضروري خص يكون عندي شي حيوان. هو ده راه عفار، ولكن رجعتو انا بحال القط. هذا راه غا ماوس. هما الميكي، كل لبست الميكي. دابا حتى واحد ما يفكر بان هذا راه غا ماوس. الصراحة حنا اللي مفورمين ما خصناش نلبسوا الحيوانات. كتلبسي الفار كيقول لك يا على قط شحال زوين، هو راه على القط. تلبسي القط يقولوا لك هاد السبع، هذا البيجامه ديال السبع زوينة. لا الحبيبة راه ماشي السبع، هذاك على القط. هو الصراحة الا شتي راه فار، هو فار مقدر. اقسم بالله تلبسي عام ماوس، تلاقات شي وحده تقول لك qué gato muy bonito. واحد النهار وحده انا لابسه الصيفيط ما فيها عفوير، قالت لي qué gato muy bonito. قلت لها لا اختي هذاك راه ماشي gato، هذاك راه ماشي القط، هذاك راه عفوير. هذاك عفار الكبيده، فار مقدر. والله العظيم فاش كنلبس دابا شي بيجامه فيها تخلويض، هذاك الحيوانات والورد داكشي، كنحس براسي بحال مهليه. ما عرفتش كل واحد عنده هاد الفكرة. شكون اللي بحالي؟ شكرا كمال الدكالي. شكون اللي بحالي الدريات؟ اقسم بالله فاش كنلبس الرسوم كتجيني بحال باقا jeune، بحال زعما باقا jeune، باقا قدامي الحياة، باقا نقدر نمشي للغابه. بحال زعما حتى حنا خالتي ويلي انا عندي على المعقدات. صحابني عا بوحدي اللي معقدة. دابا انا ملي كنلبس بيجامات ديال الشارفات دوك اللي مخطين وداكشي كتجيني بحال مرا كبيرة. دابا هادو كيجيني بحال باقا مهليه، بحال صغيرة، بحال ما نعرف. خالتي وصفه الغلط، رانا فخانه على الملح والسكر. اش من وصفه الغلط؟ راه كل عمر وعمرو. قالت لك وصفه الغلط. اش بغيتي بالغلط؟ الغلط راه على الركابي وعلى المرضى. اش بغيتي بالغلط؟ دابا تغلاطي. انا راه ملي كنت صغيرة كنت معقدة، كنت كنلبس الكولون ديال الصوف تحت الجين باش نبان مفورميه. كانت عندي عقده الرق انا ملي كنت صغيرة، كنت ضعيفة، حيت فاش كتضعفي كتسندري. اقسم بالله الدريات خذوها من عندي. شتي ملي كتضعفي، انا ملي كنت ضعيفة كنت مسلقمه، كنت كنبان مسندره ومسلقمه كديره. ملي كتفورماي شوية المهم كتباني. كانت عندي عقده ديال الرق انايا، كنت ضعيفة حالتي ويامي، وعدو زمي من حدايا وتعطيني القرفاده، كتقول لي لاليات كياكلوا الخبز كيبان فيهم انت واش واكله السحور. راه لالاك صغر منك، قالت لي تبارك الله قداك دايش. اقسم بالله اول واحد كيتنمر علينا هما والدينا. قالت لي راه تبارك الله بنت فلانه زايدة في 1986 راه تولديها. تبارك الله باين فيها الخير هكا دايرهم. مالكم نتوما؟ قالت لي بحال كنوكلكم السم. كنت اكفس عندي نهار في حياتي هو يمشيو يكسيوني، اقسم بالله كنت كنكره داك النهار. كنعرف راسي غنتشوه في خبازه كامل. كلشي كيعرفني جاية نتكسى. وتجي نمول الحوايج تقول هذاك وليدي صاوب معايا راه عريان. بغيت نكسيها وليدي حبيبي صايب معانا عافاك راه عريانه. ما تبقايش تقولي له عريانه. عندهم عادي العيالات الكبار كتقول له عافاك وليدي حبيبي صايب معانا نكسيها راه عريانه. كنقول لها امي واش تبقاي تقول له والله وليدي حبيبي ما عندها عندها غير هادي اللي لابسه على ظهرها راه عريانه. كيكونوا اللي كيبيعوا باقيين jeunes وكتقول له راه عريان. ملي كنا انا وصحاباتي كنجيو من عبد الملك السعدي نضربوا دوره في خبازات كنت كنتدرك كيعقلوا عليا. النار صاحبتي، حيت من عبد الملك السعدي كنمشيو على رجلينا الخبازه، كنتساراو اقسم بالله كنتخبى من هذوك اللي كنشريو من عندهم الصبابط، كيشوفوك دايزه كدوزي محطمه. كنقول امي صافي ما بقيتش باغا، ما بغيتش. كتقولي اجي تقيسي، اجي تقيسي راكي عريانه، اجي تقيسي. قلت لها امي ما بغيتش، غير شري ليلى ولا حنان، انا ما بقيتش باغا، ما بقيتش. قلت لها ما بغيتش، اشري اليوم هما ولبس معاهم. قالت لي هي كتلبس 36، انت كتلبسي على 33، اشري اليوم، ما بقيتش باغا. والله العظيم شكون اللي بغات تطلع الدريات؟ كنتفكر هاد الايام كنموت بالضحك. واش انت غرباويه؟ والله اللي ما عارفه انا راسي منين انا، حنا هما هذوك النازحون. انا ملي رحنا نزحت مع با، انا ملي رحنا نزحت هي وبا من العروبية خميسات، مشاو لكازا ولدو خوتي الكبار في عين الشق، من عين الشق شقوا القنيطره، جاو القنيطره ولدونا حنايا من 63 1963، والوالد ديالي في قنيطره، تزادينا كاملين حنا في قنيطره. واش انا اللي زموريه ولا غرباويه؟ والله ما عارفه شنو انا دابا، شنو دابا انا، واش غرباويه ولا زموريه من خميسات؟ فاش كنقول زموريه من خميسات كيبقاو يسولوني بالشلحه، انا ما كنتقلش الشلحه، ما كنتقنهاش، يعني انا خميسيه، ولكن كنتحرج ملي كنقول انا خميسيه وكيقولوا لي كنتي كتقراي في خميسات؟ قلت لهم ما عمري قريت في خميسات وما عمرنا سكننا في خميسات، من نهار تزاديت في قنيطره وانا يا بنت قنيطره، وقريت في قنيطره، قريت الابتدائي في مدرسه احمد شوقي، قريت الاعدادي في السكة الحديدية، قريت الثانوي في ثانوية عبد الملك السعدي، كلشي راه قرا فيها كاع الناس قنيطره تقريبا اللي في ال village وفي من خبازه لتحت كنا قرينا فيها، وقريت الجامعة في سويسيد، وكنت ساكنة في حي مولاي اسماعيل في الرباط. يعني شكون منين انا؟ الله اعلم. الوالد الله يرحمه منين؟ زموري من خميسات هو الوالدة ديالي. يعني ملي كنقول انا قنيطريه كيقول لك وانت اصلك خميسيه، ما عرفتش، ما عرفتش، ما عرفاش، يعني ما عرفاش، مخلطه انا ما عرفتش. خوتي الكبار تزادوا في كازا في عين الشق، حنا تزادينا في قنيطره. الوالد الله يرحمه ملي كانت عنده 18 عام هو روح الوالدة ديالي لكازا، خوتي الكبار كازاوا، حنا قنيطريين، الوالدة والوالد زموريين. ما عرفتش الاصل خميسيه من خميسات، عماماتي خالاتي عمامي قبليه. وحده قالت لي قبليين، قبليين، الوالدة راه كتجي الوالد حتى هو قبلي، الاصل من خميسات. خالتي الدريسيه راك في العالم، نشوفي دابا العالمية، ربي ما سير سير. قنيطريه ما عرفتش، كنقول قنيطريه كيقولوا لي ياك باك من خميسات، ما عرفتش. Mezclada، sí mezclada، بنت قنيطره. ايوا اختي راه من 63 والوالد في قنيطره، من 1963 والوالد في قنيطره، ما عرفتش. طلعيني مرحبا، ضحكت اليوم والله. حاشاكم سمحوا لي، انا حاشاكم الا بكيت كنتخنن ولا ضحكت كنتخنن. حاشا وجهكم، الا بكيت كنتخنخن ولا هي. لطيفة فكرتني بهشام البارح مسكين، الله يخلي له صحيحته وضد عينو كي صحتك. طلعيني مرحبا والف مرحبا. اللي بغات في الداعمة طلعوا هند مسكينه تقاتلات معايا. الدريات كلكم شحال في عمرك الدريسيه؟ ضروري تحرجيني. في عمري بزي في حياتي وبلا فلتر بلا ماكياج ولا تنماكيلك، ضروري تحرجيني. الله اعلم، الله اعلم. ديال بنتي تجيبني حتى لحدا عباد الله ماما ناري، كنكره السبيطارات ديال الصبليون، كنكره السبيطارات ديال الصبليون. كيكونوا المغاربة مجمعين وكتقول لك دريسي يا حبيبنا طابو، بحال غتدخلك الجيش ماشي دوزي، وتجيبك حتى لحدا الناس اللفعه القرطيطه. اقسم بالله كيجيبوك السبيطار، كيجيبوك حتى لحدا عباد الله مقردين المغاربة ما عارفين كي القرد الشارف قصيرة. ما عارفين شحال عندك، وتقول لك دريسيا بن طابو قبل ما تدخلك تقول لها انت سي soy yo qué cuánto año tienes. كنت كنقرب عندها كنقول لها 38 cuánto. قلت لها اختي غير شويه، كنعاود لكم على شحال هادي كان ولادي صغار، كنقول لها 38 cuánto. قلت لها اختي الله يهديك، راه الرجال قاعدين مع عيالاتهم مع بنات البارح، وتجي انا تحرجيني قدامهم كلشي يعرفني. ومع هنايا كاينين عندنا بزاف ديال الناس العروبيه، اقسم بالله كلهم اللي سولتها كتقول لك عندي 20. انا الشارفه في المونيكا، انا الشارفه في المونيكا، انا الشارفه في غرناطه، وتقول لك وانت اش داك العمر؟ انا عمري دابا بالكحبه، انا مريضه بالكحبه اختي. الرجال قاعدين وعيالاتهم وتقول لك cuánto año tienes. كنقرب ليها انا ديك الساعة كانوا ولادي صغار 38، كتقول لي cuánto 38. 38. ولاش كتعاوديها؟ لاش كتضربي ليا الطرف في السبيطار؟ من تما ما بقيتش كنمشي. عندهم عقده الصبليون، عندهم عقده ديال العمر. يلاه كتقول لها ولا كتقول cuánto año tienes، ومع هنا ما كيضربوش الكار. كتخدم معاك دريه عندها 32 عام كتقول لك mamá tiene 40 años. هنا كيعقدوك الصبليون. كتخدم معاك الدريه، كتخدم معاك الدريه، كتخدم معاك الدريه وتقول لك mamá tiene، كتقول cuánto años tienes tú، تقولي لها انت 50، تقول لك mamá tiene 40 años. هما يلاه عندها 40 والدريه عندها 32 عام، اقسم بالله. وتقول لك mamá tiene 40، ويلا عندها هي 30 وما عندها 40. قلت لها انا هي pero tú، هما كاع ما كيعرفوا الحشيه ديالنا حنايا المعاني ديالنا. قلت لها pero tu madre ما تزوجاتش. كتقول لي no mi madre مجوجه بابا. كنقول لها لا ما عندهمش acta de matrimonio، ما عندهمش l'acte. قالت لي no mi madre. قلت لها no، قلت لها حنايا تزوجنا بالكار. كيعقدوني. هي عندها 30 قالت لك ما عندها 40. قلت لها no امك ما ضربش الكاغيط. قالت لي no mi madre casada مجوجه. كنقول لها no امك ماشي مجوجه، كنحرشهم، امك غير حملات مع باك. كتقول لي هي no، كتقول لي no mi madre casada. قلت لها no. حنا كنبقاو مقابلين الكاغيط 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 حتى كنشربو كنوليو كطوبات الحيلات. هما الصبليونيه كتحب هي والدري كيعيشوا بجوج كيولدوا على 16 17. حنا كنبقاو اجي ضرب الكاغيط، اجي ضرب، اجي ضرب الكاغيط. قالت لكم امي اجي، قالت لكم امي واش نجيرو، قالت لكم امي حتى كناكلوا ولادنا في كرشنا، اقسم بالله. وبقاي مقابله لا الكاغيط ضرب، راه امي بغات تجير فوقاش غتجيب ضهرك. واحد النهار امي الله يرحمها كانت كتعاود لينا وحنا مجمعين عليها انا واختي الكبيرة واختي اللي كبر مني، جوج خواتاتي كبر مني واختي صغر مني، بقينا مجمعين. وقالت لي امي الله يرحمها، قالت لينا انا اللي ملي رحت عند باكم بلغت اختي الكبيرة ضربت يدها قالت لها حنا غنمشيو عندهم. اختي الكبيرة كانت كتضحكنا، قالت لها انا اللي غير مشيت عند باكم بلغت رشدت. قالت لها اختي ناديه لا حنا غنمشيو عنده لا حنا نمشيو عنده غتجينا la ménopause. اختي الكبيرة كانت كتقلب الضحك، قالت لها الله الرحمن نمشي غير حتى اللي عند باك رشدت. قالت لها اختي لا حنا نمشيو عنده ما تمشي منا، حنا غنروحو عنده ما تمشي منا ماشي تجينا. كانت كتقتلني بالضحك. قالت لها الله الرحمن اللي العام اللي رحت عند باك رشدت. قالت لها ناديه اي حنا غنمشيو عنده محال نولدو. امي الله يرحمها والده ولاد الستينات والسبعينات والثمانينات. انا ولدتها في 2000 وحبست، ولدتها في 2000 انا. امي الله يرحمها ولدت خويا قد محمد السادس الله ينصرو ويعطيه صحيحته، ولدت خويا كبير في الستينات، ولدت حنا صحاب السبعينات وصحاب الثمانينات، ولدت ثلاثة الاجيال حيت راحت بريهيشه رشدات عند با. حنا عا كنروحو. كنولدوا واحد ومحال محال كتروحي تقردي 12 عام بلا ولاد، عاد كتولدي واحد وكتحبس. وعاد هادشي اللي ولا دابا. لا راه لا خالتي راه لقى عندي البويضات كارمين، راه راجلي ال défaut في المرا وال défaut في الراجل. لا خالتي راه راجلي لقى عنده ما هواش هذاك الشيء، وانا عاوتاني كيبقى الطبيب يداوي في الراجل، المرا كتقول لك صافي دخلت la ménopause. كيبقى الدكتور ملاهي مع الراجل كيقادلو الهرمونات ديالو، قال لك مخربقين، كيدور عند المرا كيقول لك كيلقاها كرموا ليها البويضات. والله منين تجيبي هاد الولاد؟ ودابا كتمشي عند الراجل تيقول لك راجلك ماشي هو هذاك، وانت تاني ماشي هي هذيك، وتسناي واحد 12 عام ولا 14، ويا ربي يا ربي يا ربي تقلبي على واحد الوحيد وتلقايه. اقسم بالله والدينا تزوجوا صغيرين، ولدوا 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 ولدوا، حنا ماتونا 23، حنا السبعة 10 اللي ولدت امي الله يرحمها 10، واحد جارتنا 14، حنا نقدروا دابا نولد 14، حنا والدين على واحد ومسخسخين. اقسم بالله والدين غا واحد وما عندنا لا صحة لا كانا. انا وليت كنمشي ليدل كندوخ، داك النهار كنت غنطيح، تقولي واكله خبز الدين. اقسم بالله كنوض من النعاس هي النعاس عيانه من النعاس. امي الله يرحمها انا شارفه، اقسم بالله انا شارفه في ال quatrième ولا ال cinquième ما شاء الله، ودير لك الملوي ودير لك المنشج، كنوض كنلقاها تبارك الله دايرة السده، دات الخيط وجابته، دارت هادشي كامل. انا فايقه بريوكيتا لهنا، بريوكيتا انا كتقول سيري سيري خويا عطارو، سيري خويا عطارو. والو حنا بنات اليوم ماشي تا بنات اليوم، انا راه بنت البارح مسخسخين، وهادو اللي جايين مورانا كثار منا تاني. اقسم بالله شكون اللي بغات تطلع مرحبا. هند كضحكي الغزيوله. البنات واش خالتي ربحات؟ راه طفى ليا التليفون. ربحات خالتك، ربحات خالتك، ربحات. كمال الباشا صافي شد التقاعد. ربحت كمال الباشا، خلي والديه يتبرد على العيالات، خليه خليه عطيت لوالديه، ربحتو ما شاء الله. قال لك جاياني بيجامه خضراء، باش بغيتي تكون الراجل اللي بغى يعايرك سيري بيجامتك خضراء، واش بغيتي تكون ليمونيه؟ اقسم بالله الناس ديال البادية جاو يعايروك، حنايا عندنا في برامي الا جاي يعايرك كيقول لك سيري سيري بيجامتك خضراء، واش بغيتيها تكون زعما ليمونيه؟ ولا كانت ليمونيه كيقول لك سيري سيري بيجامتك ليمونيه. هو دابا الالوان البيجامه جابها المعيار. انا عاد طلعت قال لي شو كي دايرة بيجامتها خضراء، واش من لون باغي تكون؟ دقيتو تبارك الله ما شاء الله 7-0، 7-0. خالتي شنو كتقولي على الوحدانية؟ الوحدانية زوينة لا كنتي بوحدك. اخيب وحدانية هي يكونوا معاك الناس، يكون معاك راجلك وولادك وانتي بوحدك، وتكون معاك طاصيلتك كلها دايرة عليك وانتي بوحدك. الوحدانية ديال تكوني بوحدك زوينة، ولكن الوحدانية اللي الناس دايرين بيك وانتي كتحسي بانك بوحدك اصعب وحدانية. اما اللي مؤخرا ولاو كينوضوا انا عندي الاكتفاء الذاتي، اقسم بالله ما قدرت عليه، ما كاين لا اكتفاء لا بو اكتفاء. انا كنت راه كنبغيو نبردوا على قلبنا، انا اكتفيت براسي غير واحد 4 انا اكتفيت براسي غير واحد 4 شهور وطلع لي راسي براسي. انا جيت واحد النهار سديت على راسي قلت عندي الاكتفاء الذاتي، زعما راه انا وصلت لمرحلة النضج ومرحلة زعما رانا واعية رانا عميقة. اقسم بالله سديت على راسي مع راسي واكتفيت مع وجيت نكتفي مع جيت نكتفي مع راسي، ما كفانيش راسي. ومشيت نحيد ال bloc لكاع دوك الناس اللي كنت انايا كيصحابني مكتفية بلا بيهم. والله ما كتقدري. انا 4 شهور سديت على راسي زعما وبلوكيت الناس وقلت عندي الاكتفاء الذاتي، ما لقيت راسي، ما مكفيه راسي في حتى شي حاجة. حنا اجتماعيين، كبرنا في الدروبه، كبرنا في التكنات العسكريه. كان الجمهور غادي جاي، سديت على راسي نكتفي ذاتيا، ما قديتش نكتفي مع راسي، نط عاوتاني حيدت ال bloc لعباد الله وبديت نقلب عليهم. انا قنطت هاد الايام، مشيت لالميريا، ما معيط لي حتى شي واحد، معيطها على راسي. علاش ما كتقدريش الدريات؟ عيبنا هذا. بلا ما تقول لك شي وحده non، انا ارتقيت بنفسي الى الاعلى وانا اكتفيت ذاتيا. بربي لو ولفنا الناس. انا جيت لالميريا كنقلب على البشر، راه ما كتقدريش، كيطلع لك راسك في راسك وكتقولي اش هادشي، ما كتقدريش والله تتحماقي. درت الافلام حفظتهم كاملين، درت هذوك اخطار المجرمين حفظتهم كاملين، درت الخراز، حفظت كاع الجرائم د قنيطره، د الرباط، د كازا، د جديده. لقيت راسي درت كاع على الحيوط، قلت المهم راه غنتصط. اقسم بالله ما تقدري تكتفي ذاتيا. هذيك غير زعما راه انا ارتقيت الى الاعلى، وزعما هذوك اسماء كنسميوها كنبردوا على قلبنا. والله ما تقدري، اقسم بالله ما تقدري. انا والبارحين ما لقيت ما ندير، عيطت على السيدة في المونيكا، قلت لها اختي عافاك ملي تمشيو للبحر علموني، لبس بيجامتي انا ونحط الدلاح مع الناس. ما كتقدريش. هي الناس هضروا فينا، الناس خايب. اللي تلاقيتها كتقول ما صدقش البشر، اللي تلاقيتها كتقول لك انا ما صدقوش ليا البشر، وحنا صدقنا ليهم، وحتى حنا من هذوك البشر اللي ما صدقين. انا بديت كنحلل، اللي تلاقيتها كتقول لك اختي انا قرصني البشر، ورت انا قرصتهم، تقرصنا مع بعضياتنا. هذا هو المجتمع، تقرصنا مع الخوت، مع الخواتات، مع والدينا، مع الناس اللي دايرين بينا. هذه كتحتاجي الناس. انا دابا غادي نهبط للمغرب ان شاء الله، غنمشي لبرامي نقلب على الواسي ولادهم يجغرطوا فوق مني. الدريات اقسم بالله الوحدانية كتجيب لك الامراض، كتجيب لك الزهايمر. الوحدانية الصعيبه، انا اللي جربتها، سديت على راسي وقلت زعما انا يا راقية واعيه، كنلقى كاع الناس مجمعين وانا ساده على راسي، زعما انا الارتقاء وزعما انا عميقة والناس حماق. بربي تتحماقي، اقسم بالله تتحماقي. ما كاينش هذوك المصطلحات ديال انا الاكتفاء الذاتي، غير هضره. انا جربت الاكتفاء الذاتي، والو، غير الكذوب وغير التحرميات. الناس ما صدقوش لينا، حتى حنا ما صدقناش ليهم. خالتي الناس ما فيهم خير، حتى حنا ما فينا خير، حتى حنا ما فينا خير. حتى انا دابا تشي عند شي وحده تقول لك ديك دريسيه قرصاتني وعلماتني وليعتني، ما بقيتش نثق في الناس. واللي تلاقيتيها مظلومه، حنا كاملين مظلومين. راه الله تعالى راه قال لك انزلوا الى الارض، يعني اعداء بعضياتكم. هذه هي الدنيا، نزلنا الارض شي كياكل في شي، شي كياكل في شي، وهكا كنحتاجوا بعضياتنا. كتحتاجي الناس. انا شي وحدين هنايا مساكين، ما نقولش لك فين بالضبط، ما نقولش انا في المونيكا، نقول بحال زعما غرناطه، هما الله اعلم فين كاينين. نقولوا حنايا مالاكا، يجيو غدا يدقوا عليا. في مالاكا كانوا معاشرينها مع النصارى، كيدوزو حدانا ما كيقولوش لنا حتى السلام، زعما ما كيرضاوش بينا، زعما حنا عروبيه. وكيدوزو اقسم بالله ما كيسلموا علينا. شتي فاش مرضوا وفاش طراو ليهم مشاكل مع ولادهم وبناتهم احتاجونا، وشكون اللي وقفوا معاهم؟ اقسم بالله الا غير المغاربة. شتي حنا واخا ما كنرضاوش ببعضياتنا وفينا داك السم، والله ملي كطيحي ما كيهزوك غير المغاربة. والله قوريه لا هزاتك، اقسم بالله ما كنهزوها بعضياتنا. في الاخر انا المراة طراو لها المشاكل، كانت مع قوري وكل شيء، في الاخر المغاربة اللي عتقوها والمغاربة اللي هزوها. حنايا ما كنبغيوكش، كنحسدوا راسنا على كتفايتنا، وملي دمرتي وبكيتي تلقاينا حداك. حنا كنحماقوا على اللي كيبكي، تلقاونا حنا الا بكيتي حق الله تتلقينا حداك. حنا كنتسطاو على بنادم اللي مدمر وباكي ومحتاجنا، حيت هذاك دابا اللي كيبكي ومحتاجنا كنقدروا نديوه معنا للسوق، نديوه معنا الليد، نديوه كنكوروه كيما بغينا، حيت كيكون مضيوم ومحطم كنكورو فيه كيما بغينا. يلا معنا الليدل كنديوه، يلا للسوق، يلا هنايا، يلا تفطري معايا، يلا. كيكون مسكين عنده المشاكل كنشدوه طري بمشاكلو، كنديرو فيه ما بغينا، كنبقاو نديوه ونجيبوه ونحكمو فيه ونديوه هكا ونجيبوه هكا باش نعاونوه. اما ملي كتشوفك شي وحده راكي واصله وهادي ما كيعجبهاش الحال، اما ملي كتشوف كتبكي، حنا المغاربة ملي كنشوفوا راسنا كنبكيو كنعاونوا بعضياتنا. هذا هو العيب ديالنا والله. طلعيني مرحبا.